السلام عليكم الخوت الحباب les amis، تعاودوا كلشي بخير؟ الله يحفظكم الخوت. كنشكركم الخوت على ال partage، الله يكبر بكم. كنشكر خوتنا وحبابنا الدول العربية كاملين، من الجزائر، تونس، كلشي كلشي كنشكرهم. بعد المرات راه كنلقى خوتنا الجزائريين هما اللي، الله يحفظكم الخوت، كنشكركم بزاف. عندنا خوت هاد الموتور جابو مولا اليوم، جابوا لي الاب ديالو وعيط عليا وقال لي الله السيمانة هادي باش صوبوا في la maison. قال لي بدلوا ليه كلشي، ما فهمت والو الخوت. شوفوا معايا، سيمانه، حيت هو الموتور ديال الشركه، فهمتوا الخوت؟ سيمانه هادي قال لك باش حلو. هانتوما معنا تنحلو، حيت بان ليا الخوت ال compression ما فيهش. ساهل، شوف، والو، compression ما فيش. هانتوما معنا تنحلو ان شاء الله ونشوفوا اش كاين. ها هو الشركة وما قادوش ليه. كنت انا دابا كون داروا ليا طياره، كون راه حكا والواد وكذا. الحمد لله والحمد لله بيا. الله يعاونكم الاخوت.